فانا مستعدة ندير ايتها لعبه اللي غتجبد لي المشاهدة وغتجبد لي الفلوس وغتجبد لي l'attiration ديال بنادم باش انني نتخلص، باش انني نوفر لبنتي داكشي اللي ما نقدش نوفرو لها. فانا واخا تبقاو تلوموا فيا وتقولوا راجلك ماشي راجل وتقولوا لي، عارفينك ديري اي حاجة، حنا عارفينك ممكن ديري اي حاجة، حيت هادشي واضح وباين. باش عرفناك انت ماشي راجل، حيت الراجل ما كيقولش اح. الانسان فاش كيبغي يتزوج كيكون قاد بالمسؤولية، ما كيخرجش يمد يديه ولا يبقى يقول الناس عطيوني، عاونوني على الكرا، عاونوني على هادي، عاونوني على، ما كيقولش الراجل هكا. الراجل كينوض يشقى، ماشي كنقول لك مثلا شقى نوض ضرب تماره. الا بغيتي تضرب تماره داكشي على حسب المستويات ديالك، بغيتي تضرب تماره كتنوض تضرب تماره، عندك شي ديبلوم راه كتنوض تخدم، كتنوض دير شي كروسه ديال التقاشر ديال البنان ديال اي حاجة اللي غادي تجيب لقمة العيش لبنتك ولا لولدك. ماشي كتطلع تطلق live كتبقى نهار كله وانت ناعس ولا ما نعرف شنو كدير، كتجي كتطلق live وتبقى تقول لهم عاونوني وتبقى تبكي، عاونوني خوتي ما عنديش، خوتي مقود عليا، خوتي شاد. راه شنو الفرق ما بينك وما بين واحد كنا كنسعاو الله، ما بين واحد كيريح حدا الجامع كيقول على الله، هذاك كيقول على الله، انت كتقول لهم عاونوني يا خوتي. راه ما كاينش الفرق ما بينك وبين هذاك المتسول. يعني السلطات المغربية كيف كتشد المتسولين في القهاوي ولا في الجوامع ولا في الشوارع، حتى هادو راهم متسولين، حتى هادو كيسعاو، ماشي هادو كتشدوهم وهادو مخليينهم، ما كاينش فرق. الفرق ما بيناتهم هما هادو اللي المتسولين هنا في التيك توك عندهم الفلوس، متسولين بالفلوس، عنده تليفون ساوي الفلوس، كاري ب 2000 درهم ولا ب 3000 درهم، كياكل الماكلة الزوينة. هاد المتسول اللي كيطلع هنا في التيك توك. انما هذاك اللي جالس في الجامع راه كتشوفها حالته موسخه، حالته موسخه، كتلقاه مسكين مقود علو ما عندوش، يلاه كيطلب هذيك الخبزة. انما هادو راه تليفون عنده غتلقاه ساوي واحد 10000 درهم ولا 15000 درهم، اللي ما عندكش انت اللي كتعطيه. خوتي تحياتي لكم، تبارك الله عليكم.